شكرا جزيلا. اعزائنا المشاهدين، خلونا نرحب راسا على السريع كلش لين ما عندنا وقت بالمطربه الطاقة كلش، الحلوة دبس، القمر، البسبوسه، العسل المصفى، زنود الست، المطربه الحلوة اللي بس تريد تعوفنا. ايوه. ايوه. اهلا اهلا اهلا. ايوه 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 ايوه. تفضل. اهلا وسهلا. تفضلي تفضلي استريحي. هلا. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. انا بالحقيقة ما ردت اخليك تقعدين، ردت راسا شفتة هيك على المسرح تسمعينا. فدوه قومي قومي. رحمة على بيك. عوفني. بعدين اغني. يا سلام يا سلام. انا معلقه عندي اعزائي المشاهدين يقولون عليك انت كلش هواية تحبين الفلوس. لا يعني بصراحة أني الفلوس تعني لي كل شيء، يعني تعني لي الراحة، تعني لي السعادة، الأمان، كل شيء حلو بالحياة الفلوس، مو؟ هذا رايك انا، بس انا شو اقول؟ انا اقول الفلوس ترى مو كل شيء بالدنيا. لا لا لا، رجاء رجاء رجاء، الفلوس كل شيء. كل شيء. يعني مثلا إذا إجاك أبو الإيجار وراد منك الإيجار وما عندك، رحمة على بيك. عوفني. لا لا لا، رجاء بعدين أغني. انا معلقه عندي بس تقولين عوفني اقول عوفني. رحمة على رحمة على بيك. بيك، ايش راح تسوي انت؟ مو راح يصعد عندك الضغط وراح تتخبل اخبال وتروح من عندك السعادة، اذا الفلوس كل شيء. اي صحيح، بس انت اكثر من اللازم يقولون عليك تحبينها. لا عادي عادي، يعني انا احبها واحب كل من يحبها. اذا اعزائنا المشاهدين خلونا مع بعضنا الان بطل اغنيتها اللي هي تقول عوفني رحمة على بيك، اللي عافته بسبب الفلوس. تفضل الاستاذ، هو شفتهم بعد ما يحتاج. احنا ما هلا نستقبل هالشيء. هلا هلا، خلينا نستقبله. هو هلا هلا يا أبو، هلا عيون، هلا. اهلا. هلا حبيبي، هلا عيون، توضحها توضحها. يلا تفضل استاذ. ها؟ ها ملعون. ملعون؟ خوش يخفض. هذا اللي دمك ماله الحلو. دمك ماله حلو، انت الاحلى. تفضل استاذ. بس الدعوة ثلاثة، واحد كافي. واحد كافي. ما مو هو واحد نزهي. كاسور، واحد رق، كاسور. واحد ايقاعي. اي ما يصير. تبذير ليش؟ لا، لا. تبذير؟ هم هاي قدامي. تفضل. استاذ احنا ما يا متفقين يا. هالشكل. لا مو اتصل بينا ست العفو. يعني لا. انا ما اقعد ويا هذا المقرف الغثيث. لا لا لا، اتصل بينا. قاعدين هناك. ما جاي. يا اهلا وسهلا هلا أستاذ بيك. قدوري. هلا بيك. يا مرحبا. الله يسلمك. ها شنو؟ يا ابو شكرا جمهورنا، شكرا عيوني. هو التطبيق. صفقوا لك هواي مو هالمرة؟ اي والله رحم الله والديك. صدق نسيت اقول لك ابو التاكسي ترى ما منطي متانين، بس بواحد من بعد بكره. لا لا هسه هسه. وقفت يليح. شفت استاذ، شفت؟ لا، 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 هسه. هاي بدايتها. لا، هم دزوا علي، انا جيت هم دزوا علي. اي فعلا فعلا. لا لا هسه هسه ابو الانتاج الولد مؤيد موجود هسه يحاسبه بالتاكسي. لا خلينا نعطيه اياه، هن 4000. مو مشكلة مو مشكلة. يا اهلا وسهلا. ثلاثة متفق ويا ثلاثة. وش يطي الولد؟ المن يطي دا يطينك. يا اهلا واستاذ هلا بيك. قدوري. هلا بيك. خير ان شاء الله. شنو الموضوع؟ شنو؟ هاي وحده بجراب وحده بدون جراب. كان الا اثنين هن. ها؟ الا اثنين هن. إيه، هن اسمهن جواريب. اي شنو يعني؟ انا بس وحده ليش؟ ليش؟ هاي تتلف البس الثاني. من تتلف هاي تلبس إيه. الثانية. ايوه مثلا لابسة اثنين لابس. لابس اثنين، هاي وحده القاعية مالتها ماكو، وهاي الثانية قاعيتها جو، يعني مرتبة هيك وهيك. إيه. طب قول اعزائي المشاهدين، طب قول الاخ قدوري اكتشف موديل جديد، موديل جديد. هي طبعا اعزائي المشاهدين، هي طبعا طبعا مو حلو التبذير. التبذير مو حلو. كلش. هو هذا مو انا اقول لك مو بخل. ها؟ اكو ناس يقولون هذا بخل. لا شو تسميه انت؟ تسميه تدبير. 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 ويقول لي لا تعوفي. بموضوع الفلوس والماديات. ذكرتني يا بتموت على الصرف. ها؟ تعوف امها وابوها على الفلوس. هذا هاي غير قدامك. تعطيها الالف منا ما يبقى عندها شهرين. حرق حرق. ألف. والله رحمة على بيك، لو تعطيها لبنتك أمونة ترضى بيها؟ رحمة على بيك. عمي امونه شي يرضيها بالهيف؟ لا لا ما أستاذ، تدري طبعا هذا أكبر بخيل، أنت ما تعرفه. رحمة على بيك. أحكي عوفني لك. رحمه على بيك. ما بعدين عندي يا ما عيني، أقدر، ما بعدين يا أستاذ أحكي لك علي، أحكي. احكي يا عم، بايك سايق ناهب نحكي قدي. احكي رحمه على بيك، احكي. أحكي درا. احكي احكي. احكي يا بس، عندك بعض الحكي، قل لي كل الحكي اللي عندك. كل اللي حتجعدك استاذ. استاذ، اجى دا يخطبني من ابويا. زين. ابويا ما طلب طلبات هوايه، طلب مهر 5 ملايين. هواية رحمه على بيك؟ هوايه؟ انه بتعيد. عوفني رحمه على لا مو هوايه، زينة يعني، زينة مناسبه. شنو مناسبة؟ انت الداخل 5 ملايين صدق؟ ايش ماخذ عم؟ انا عرضوا علي وحده مرة مليون وحامل، يعني ابنها منها وبيه. خذني واحد ولو لا على ابوها يعطيني اياها ب 900. ليش المال؟ صدق انت؟ نوب حتى وصديقي اللي قال وحده ارخص ب 350 وعنده ولد عمره 6 سنين، نوب يشتغل علي ويشد ما اخذ. ما شاء اللي الله. 5 ملايين ايش ماخذ؟ هاي شنو انت؟ اخذ بها قلاب ويات اثنين. قلابيات اثنين. يا مستغلتك الظاهر استغلتني. على مود الفلوس. طب اوقف اوقف، انت فترة الخطوبة مالتنا، احكي الصدق، ونست وياي، طلعتك، خليت مكان ما فريتك بيه. وين وديتني يعني؟ وين المطاعم وديتني؟ ما خليت مطعم ما وديت. اي اعزائي المشاهدين، استمعوا الى هذه المعلومه، قال لي اني ما خليت مطعم ما شافته. ما في شيء. انا كذب؟ اشرح لنا واحدة من الاكلات. مرة، ليش اقول لك، مرة رحنا كم مطعم عندنا كبير كلش مال قص. اي. اخذتها اربع مرات، فوتتها من قدام الشيشة، روح اجي روح اجي. اشتم الريحة استاذ، اشتم الريحه، رحمه على بيك، تقبل؟ شاي الريحة شوية طايحة باليد. انا وقت شفت الشيش غير 4 ايام ما اكل. امي تحط الغداء اقول لها شيلي ريحه القص بخشمي، ليش تبي؟ هم تقريبا. واخذت لها. ومن ردنا نرجع. من ردت ولا ما ترجع. فريتها وانا احكي. اقف قدام الولد حتى لا تهذي. احكي. اي يلا. يلا، اي خلي يحكي. ردت اخذ لي تاكسي بالرجعه لو ما ردت؟ اي ردت. قل لي. ردت. تاخذ لها تاكسي لو لفه؟ لا، تاكسي غير نرجع، بس ما رادت، انا ما اخذت لها تاكسي. يقول لي لفه، موتني من الجوع عيني استاذ ابو امونه. يوم اللي اشتهيت قلت عاجبني حمضيات. اي والله، اي موضوع الحمضيات. جبت لها 4 3 كيلو، ليش اكذب؟ 4 3 كيلو؟ كيلوين، إي، مو تذكرت عبال اربع ذيك غير مر. جبت لها كيلوين نارنج قطعته من بيت ولد صاحبي، هي رادت حمضيات. اعزائي المشاهدين، يعني مقطعه بايقه من بيت ولا صاحبه، ما مشتري. ليش بوق؟ صعدت علسي محجر، هم طابعين كانوا، ما يعتبر بوق اي سبب. ما يعتبر. زين، سالفة الدكتور. شبيه؟ لا لا استاذ، انا اقول لك. شنو الدكتور؟ تقبل انت؟ تقبل مال الدكتور؟ هاي بعدين احكي لها اياه طبعا. بس من لحظه، مال الدكتور قبل. لا لا، أوقف. اقول اخوي، شو تترمش هواي، ايش عجب؟ والله استاذ، انت تخلي الواحد مو بس يرمش، يظل يشعل عالي من استاذ. تقول هذا هم صارف رمشه وحده كافي. شو كهرباء هو؟ لا، ما اقول هو انا بالشهر عود لو ارمش لو ما ارمش، دعوه هاي. اي. تفضلي تفضلي. انا تفضلي. اقول لك استاذ، طبعا شوف، فد يوم اجانا للبيت. طبعا احنا مخطوبين وعلاقة حب ورحمة على بيك، تقبل اني ما استاذ خل احكي يا عيني، بعدين عوفني. تقبل اني لليوم ما حاكي وياه كلمه؟ لليوم ما مغازلني، كل ما يجينا كل اهلي موجودين بالبيت. فد يوم اجى للبيت، استغلينا الفرصه، قاعدين وحدنا انا وياه بالغرفه. انا ويا حبيبي. ذيك المرة ابوها دائما مصنقر فوق راسنا، ما يعطيني مجال كل شيء اسوي. ولا اتنفس ولا اقدر احكي لها حكاية وياها. اسكت، شلونك عزيزي انت؟ بس ذيك أستاذ، احكي لها قاعدين يابا. انا وياه بالغرفه، طفت الكهرباء. حظي طفت الكهرباء. تدري ايش سوى استاذ؟ إيه. قام فرغ معون الكرزات بجيبه. انا ترى نيتي صافية غير. يا صافية يا صافيه، ذاك اليوم وداني اني وامه، رحنا العفو اني وياه، امه مريضه بالمستشفى استاذ. تخيل، اول ما وصلنا بباب المستشفى شاف قطعه على الباب ادفع، قال لا، من تطلع نزورها. احكي بعد. يابا مكتوب ادفع، انا ما شايل افشل روحي شلون بعد؟ قلت لها نرجع نجي غير مره، امي مو غريبه. الدور وروح امي راح ادفرك على ليش هيك؟ ليش؟ ادفع لا، الباب. لا. ادفع الباب، مو دفع فلوس. انا اقول لك استاذ، ما قالوا لي. ذاك اليوم صابغ الحايط مالتهم اصفر، غرفته صابغها اصفر، وعايف الحايط اللاخ كاتب عليه نفس اللون. يابا المهم توصل الفكره. يا فكرة. هن اربع توصل. حياطين صبغت واحد، البقيه كتبت نفس الشيء نفس الشيء نفس استاذ الشيء. استاذ، انا ها اقف اقف اقف، رحمة على بيك. عوفني. لا استاذ، امونه، لحظه، تتول عينك. تقبل انت؟ ها احكي له مع الدكتور، ما راح للدكتور. ايش سوى بيه؟ احكي له مع الدكتور. لا، همست بابني. مال أبو الأسنان. العصفورة، إيه. قالت لي موضوع الدكتور، تفضل احكي لنا. هذا قلت لك على موضوع الدكتور. إيه. دكاتره ما يخافون من الله. بدعتك كنت اقول لك فد مره طايحين بالوادم هبر، ها رحت الدكتور اسنان ادش سني. قلت يابا هذه سني بلكي يصير علي بيش. ولا أنا يقول لي 5000، صدق شلب سن فوق ما شيل اعطيك 5000. قلت له زين هاي 500 بس رخي، شو اسوي؟ ايوه. بس قلقله يعني. يعني شوي. وانت بعدين ايش يلعب البيت؟ هو بعدين يطيح ودخل يرخن علك وايد جالس العشد. يا ما شاء الله، هاي شنو هاي؟ انت ايش تشتغل؟ انا اصلح ساعات. ها؟ اصلح ساعات. صلح ساعات. لا استاذ، لا، قبل الساعات. قبل الساعات. تقبل انت ذاك اليوم استاذ تدري ايش سوى؟ رحت لبيتهم. رحت لبيتهم، خال قوطيه مال حبر مال انتخابات. سالتهم بالبيت، قلت لهم ليش؟ قالت حتى الخطار اللي يجي ما ياخذ شوكليت مرتين. ايه ميشنا صح ميشنا، اي صدق، لكن الساعة مخامط الشكلية. واني اقول لك عنده ورقتين بالبنك ضامن بالبنك، كل شيء ما انطاني، خاف يقول لك انطيته. عنده ورقتين خالهم بالبنك، يوميا يطلع يدق طبول بالليل، تعرف ليش؟ حتى الحارس مال البنك ما ينام. وتقول هوايه متطلبه، رحمه ما على بيك. تحسين الصدق، ايا بشوف قد يسوي. اساله. زين. اساله، هو مصلح مالي ايش؟ ما ساعات قلت لك وسع الدنيا استاذ. اليوم 24 ساعة. اريد اسوي 20، راح انقص من الساعات. ابوك عدل ميت انت. انا اقول لك الحمد لله. ما ينرزق هذا. انا اقول لك ما ينرزق، اكو واحد ينرزق ابوه يموت. ابوه يموت يروح يخط لافتات قدور ينعى وابوه ويصلح الساعات، يعني حتى بهاي يستغل الفرصه، شلون يدق لافتات بكل المناطق ويصرف، رحمه على بيك صايره. لا يابا، مو أنسية، هي لافتة موجودة، غير استغلها، اقول انا مصلح ساعات حتى يعرفون مو اي لا حقيقة. بس انت يعني. ما تحكين الصدق، شوف هاي الله بعدين راح يعاقبك عليها. رحمه على عوفني، رحمة على بيك. أستاذ. عوفني. يابا رحمة لا. على بيك. يابا. حقيقة استاذ، انت مال مو لقاء بالتلفزيون، تفضل وياي شوي. قوم قوم حبيبي قوم. إيه، لحظة، دقيقة. قوم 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 قوم. ها شنو؟ قوم. يا احترق والد والدي جابك للبرنامج، زين؟ امشي، اطلع برا، اطلع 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 لك، تعال المحرقة هذا، اطلع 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 ولي امشي. بسيطة. امشي، بسيطة. جايبني تك وتك ويصلح ساعات وينعى ابوه وقلقل لي اياه، شنو؟ اطلع. رجع رجع هذا المقرف. انت لو فيك حق. اطلع لك، اطلع، حرقوه حرقوه، وانا ادفع الفصل مالته، حرقوه حرقوه حرقوه. هم رجع. أقف اقول لك بس حكاية واحدة، بس حكاية واحدة. احكي احكي، شو تريد؟ تفضل. اللي هذا روح، إذا تروح تضرب، شوف اقول لك حكاية واحدة، انت خسرتيني خسرتيني للموت ما تلقيني. دقة دقة دقة. المن دقه؟ الالية. لا، انا اريد اختصرها، ما حد يدق لها، هيك غني لك. هيك أغني؟ اريد اصير بخيل مثلك. ما عديتني. اغني بلا دق ما. اطلع طلع. قندرتي قندرتي قندرتي. طلعوا طلعوا طلعوا. اطلع اطلع، ماكو هنا لا امين، لا، خذوه خذوه، خلنا منهم غراضنا. عيني قومي سمعينا اي شيء، رحمه على بيج، قومي قومي نسينا هذا الجو، انا هم راح اروح اغادر الاستوديو. يلا.